إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
لا
La
والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والباطل لما سبقنا بالحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والباطل لما سبقنا بالحق بالحق والهادي إلى